العزيز، اهلا سيد الرئيس، اجي تشري الحولي الرئيس. تحياتي، اهلا وسهلا مشاهدينا الكرام متابعي قناة شوف تيفي، ونحن في جولتنا هنا برحبه سوريا، وكان في هذه الاثناء كنتلاقاو رئيس جماعة مكناس اللي هابط رفقه السلطات المحلية في شخص السيد قائد المقاطعة التاسعة وكذلك القوات العمومية اللي كما كتابعوا معنا مشاهدينا متابعي قناة شوف تيفي. الان هبطوا للسوق من بعد، خصوصا بعد احداث ديال التراشق بالحجارة اللي عرفتها مدينة فاس. مشاهدينا متابعي قناة شوف تيفي، هذا اللي خلى انه هنا بمدينة مكناس اتخاذ اجراءات استباقية في هذا الباب. والان كما كتشوفوا معنا رئيس الجماعة وكذلك السلطات المحلية بالميدان في هذه الاثناء هذه للوقوف على الجانب التنظيمي فيما يخص هذه العملية. وهنا بسوق ديال سوريا، السوق ديال سوريا اللي يعني اليوم كاينه السلعة كما كنقولوا، دخلات السلعة، لكن هناك في عدد ديال النقاشات وعدد من الملاحظات، اثمنه اللي يعني هناك نقاش كبير في الثمن. الناس كاين اللي ما قنعهاش داك الشيء اللي كاين، ما قنعهاش الثمن اللي مطلوب. واجي نشوفوا الرئيس شحال بغى هذا العتروس هذا. نعم كما قلنا فهنا هذه كلها اجراءات اتخذت مشاهدينا متابعي قناة شوف تيفي، وكان فيها تقريبا يعني كذلك حتى حضور كبير لرجال الامن الوطني والقوات المساعدة اللي وقفات على كل صغيرة وكبيره في هذا الباب هذا الان، خصوصا في الجانب التنظيمي واستتبات الامن داخل الرحبه. نعم ناس كاين اللي طلع عليها الدم من الاثمنه اللي محطوطة، كاين الغلايا، كاين الغلا بزاف اخويا. نعم. هبطوا دابا معاك اخويا شوف تيفي، حنا على المباشر صديقي، ياك ياك بزاف اخويا والله الا بزاف. هبطوا دابا. شوف شكون اللي مغلي هذا السوق باش نتفاهموا باش راه حنا اللي مغليين السوق، حنا ماشي البياع، حنا اللي كنديروا. كيدخل البيكو كيلقى كلشي كيتبعوا يتهافتوا بحال اللي داروا الصباح، بحال ديك البيكوب ديال الصباح. حنا قطة صافي كنشريوها 6000 درهم. قطيط طيب ربي تسمح لنا، قطيط ب 6000 درهم بزاف، راه حنا تنغليو والو. لا والو، شريت انا خوات اللي مازال هو مازال سميتو مازال هما. انا شريت خروفه هي انايا، شريت خروفه هنا ب 45 خروفه ب 45 45000 ريال، وكله الدمانات وعبد الحواله كاملين فيهم الدمانات، فيهم كلشي السلعات كاع باش الخرفان ولسيس، كلشي ولسيس. شي الخرفان، شوف الخرفان كاملين كلهم في اكثرية ولسيس، اللي لقيتي كتدخل كتلقى كاين، ولكن السوق غالي. لا ماشي على الشناق، حتى الكسابه اخويا، شوف الكسابه تيدخلوا، ماشي تقول لي الشناقه وكذا، كيدخلوا البيكوب تيتكبوا عليه، تيقول لك الا بغيتي نهبط لك شريه هو في وسط منه بزاف. اينا لا بزاف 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 اخويا، الله يجيب لكم اللي فيها الخير. خويا العزيز كي داير؟ بخير، لاباس عليك؟ نعم مشاهدينا متابعي قناة شوف تيفي، كما كتابعوا معنا الان وعلى المباشر، هذه هي يعني اغلبية التعليقات، اغلب التصريحات ديال الناس دراس من هذه الاثمنه ومن الارتفاع ديالها. كما كتشاهدوا معنا هنا السيد قائد المقاطعة التاسعة كذلك حاضر، السلطات الامنية والقوات المساعدة اللي واقفة الان على كل صغيرة وكبيره. هذا وقيله كاع ما باعش، كاع غادي بحاله صافي، طالع هادشي اخويا. نعم فاثمنه كما كنسمعوا لحدود الساعة كاين الثمن، كاين الثمن، هذا هو اللي غادي نقول لكم. الان كاين الشاري كذلك خرج داخل يقلب على راسو، داخل يشري، ولكن كاين اللي ما قنعاتش السلعة كما كنقولوا. هذا السوق اللي كيحكم، الله يجعل كما كيقولوا. ولكن اليوم الله يحسن العوان، كاين اللي ما قدرش هذا الشيء اللي كاين هنا ما قدرش عليه، وخصوصا كنتكلموا على مكناس، الوضعية الاجتماعية، يا الله يحسن العوان، اغلبية غير الوضعية ديال الهشاشه. شفنا قبيلة انت بحولها هو خارج والناس ما لاقيه ما تشري، هذا هو الحماق. نعم مشاهدينا متابعي قناة شوف تيفي، فمن بعد الاحداث اللي عرفتها الرحبه ديال بن سوده، استنفار كبير هنا لرجال الامن الوطني، وخصوصا فرقه ومصالح حفظ الامن العام، وكذلك الفرقة حفظ الامن العام التابعة للقوات المساعدة ورجال السلطات المحلية، وكانت تعزيزات كبيرة وصلت للرحبه، وكذلك من خلال يعني ضبط جميع البوابات. الان شفنا كذلك حتى الرئيس ديال الجماعة هبط حتى هو، هبط حتى هو في جولات ميدانية رفقه المسؤولين ورفقه المسؤولين الترابيين، حضور كبار المسؤولين ديال القيادة الاقليمية ديال القوات المساعدة، فهو دليل على انه كاين انزال امني بالضبط، لانه هذا الشيء خاصو يتضبط باش ما نخرجوش الامور على السيطرة او تخرج الامور على السياقه. نعم الان كنشوفوا انه اصحاب الغنم بداو كيخرجوا، سواء الكسابه ولا هاد الناس موالين. الاضاحي بداو كيخويو الرحبه، وكذلك راه الاثمنه باقا شاده السوق. نعم مشاهدينا، هنا كما كتشوفوا معنا السيد القائد واقف وجالس هنا يعني النهار كامل، وهذه بتعليمات مباشرة من السيد عامل عماله مكناس اللي كان يعني واضح في هذا الباب هذا انه يوقفوا على الجانب التنظيمي ولكن وكذلك التامين ديال العمليات، وكذلك توقيف جميع يعني اي واحد خولت له نفسه انه يزيد على الناس ولا الشناق ولا يحصل، فراه غيأدي الثمن وغادي يؤدي الثمن غاليا. تبارك الله عليك، تحية لاطر جماعة مكناس، كذلك موظفين ديال الجامعة كذلك اللي كيسهروا على هذه العمليات. فمشاهدينا متابعي قناة شوف تيفي، دائما هو على المباشر من هنا من مكناس. تحياتي، مبروك عيدكم اخويا ومبروك العواشر. نعم مشاهدينا متابعي قناة شوف تيفي، هذا هو الوضع هنا برحبه سوريا بمدينة مكناس. اجاب الله تيسير ولا باقي؟ الله يسر، الله يسر لك. نعم مشاهدينا متابعي قناة شوف تيفي، كما قلنا فكان تحرك امني وكذلك عمل استباقي اللي خدته السلطات الامنية هنا على مستوى ولاية امن مكناس وعماله مكناس وكذلك القيادة الاقليمية ديال القوات المساعده، لانه من بعد الاحداث اللي عرفتها الرحبه ديال بن سوده والتراشق بالحجارة، هنا كان يعني انزال امني باش يكون ضبط الامور وكذلك الوقوف على الجانب التنظيمي، خصوصا انه كان معروف انه غيكون اليوم اقبال كبير ودخول يعني دخول سلعه جديدة غادا تدخل. باقا السلعة كتدخل كما كتشوفوا معنا هنا لحد الساعة مازال. تحياتي استاذي، كي بخير؟ لاباس عليك؟ هاني، الله يطول عمرك، مبروك العواشر. نعم مشاهدينا، مازال السلعة كتدخل وكذلك حتى الشاري مازال كيدخل. نتمناو انه يرفقوا في الثمن ويتكيسوا على الدرويش، تكيسوا على الدرويش، لانه الله يحسن العوان، الله يحسن العوان. ما كاينش غير الحولي بوحده، كاين حويجات اخرين اللي باقا تابعه الناس. تحياتي لخوتي، تحية للرجال المقاتلين، تحية المكانسه. نعم خويا، كذلك راه هذه فرصة لعدد من الشباب اللي كتكون هذه فرصة فين انهم يترزقوا الله ويحاربوا البطالة ولو بشكل مؤقت كما كنقولوا، ولو هاد ال7 ايام هذه اللي يجيب فيها الله التيسير. والو اخويا، شتك غادي طويل، والو والو، صافي. خلاو صافي. خلاونا الشناقه ما نشريو. ياك؟ والله واش غادي نقول لك؟ لا حول. نخطب واحد الخطبه، الله ينصرو ويخليه لنا. الله يشافيه ما لنا ما, يا ما رب. طبقوش الخطبة اللي قال سيدنا، كنت طبقوا الخطبة اللي قال سيدنا ما غاديش يكون هذا الشيء، ما يكونش. ايوا دابا غير المواطن مع بعضياته. نهار كامل وانا كندور. ودابا ماشي. بيني وبينك، دابا غير المواطن مع المواطن بعضياتنا. حنا بيناتنا. ها بيناتنا. غير بيناتنا. كناكلوا في بعضياتنا. غير بيناتنا، قسما غير بيناتنا. زيد عليا، كاين نزيد شي عليك. بيكم جاية كلشي كيتسوق على كيتكوز، بحال الخريطة ديال الغابه، ما عمرو كلاو اللحم. والشيء والله ما عمرو كلا من اللحم، شكون الله بالشناقه. حتى اللهطه خايبه، حتى اللهطه. والله بالشناقه، انا كنقولها ونعاود نقولها. حتى اللهطه خايبه، حتى اللهطه خايبه. حنا اللي كنديروا هادشي. بنادم بحال ما عمرك كلا اللحم. الله يدير عمرو الخير. كلا اللحم. الله يدير الخير. شكون الله. شكون. وسيدنا الله ينصرنا. سبحانه وتعالى. الله يحفظك، لا اله الا الله. سيدنا عطينا عاد داخلين بغينا نشوفوا على الله. عاش سيدنا، عاش سيدنا. الغلاف الفوق. سير شوية. غلا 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 غلا. ها الناس خارجه، هما الناس كنعرفوا ما هو خارج مشاري. سير صاحبي، شوف. العالم ما خارجين مشاري في العالم. العالم حامضه، ماشي غير حامضه. اللهم يسر حبيبي، قضية حامضه. ماشي عندنا المغرب ديالنا زين وفيه كل شيء خير. شحال هذه البركه؟ جوج 2000 درهم، مزيان مزيان، quand même quand même. وعلى العموم الله يسر لك حتى وجه الخير، الله يسر لك. نعم مشاهدينا متابعي قناة شوف تيفي، كما كتابعوا معنا الان وعلى المباشر، كلها ورزقه وكلها غيدير اللي مكتاب ليه، ونطلبوا من الله الله يتقبل. الله يحفظكم خوتي، مبروك العواشر. العزيز، كي داير؟ لاباس عليك؟ نعم، فاحنا هنا رفقه اهلنا ورفقه خوتنا وحبابنا، واللي كل شيء غيعيد باذن الله، الحمد لله كل شيء غيعيد. هذا هو المغرب، وهذه مملكة محمد السادس نصره الله وايده. كل شيء غيعيد، غير هو كما كنقولوا بلا ما نديروا اللهطه وبلا ما نديروا نزيدوا على بعضياتنا، لانه في الاول وفي الاخير هذا مواطن وهذا مواطن. اجراءات كاملة دارت وحنا غير مع بعضياتنا كنطحنوا في بعضياتنا، علاش؟ الله اعلم. اشكركم واعود لكم بعد قليل. مشاهدينا متابعي قناة شوف تيفي، كان معكم مراسل القناة منير معطاوي من مكناس من رحبه سوريا. راه ما يمكنش كل واحد نديروا ليه بوليسي حدا ضميره، راه اللي ما عندوش ضمير راه ما عندنا ما نديروا ليه، لا كساب ولا المواطن اللي غيشري ولا ذاك الوسيط ولا ولا ولا. خاص شوية يكون الوازع الديني ويكون شوية الضمير، لانه لا يصح الا الصحيح. اشكركم، كان معكم مراسل القناة منير معطاوي من مكناس. باقا الناس داخله كتشري، خصوصا من بعد ما برد الجو شويه.